فما لبث أن جاء بعجل حنيذ
إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك
الصبح أليس الصبح بقريب كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا
فما كان جواب قومه إلا أن فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. صدق الله العظيم.